الاخيرة خصوصا في الجنبات، فكانت يعني هذه هي الطريقة اللي دارت بهذا الشكل اللي كما كتشوفوا امامي. هنا كما كتتابعوا معي وعلى المباشر، هذا هو الشكل اللي دار مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي بشارع محمد السادس، اللي كما كتسمى يعني واش يعني لانها غير ال béton armé و l'imprimé كيدار عليها. يعني هذه هي الطريقة. واش باقا غدار شي حاجة اخرى؟ واش غدار شي صباغه؟ واش غدار عليه شي تكنيك اخر غيدار؟ الله اعلم. لكن هذا هو الشكل الان اللي كما كتشاهدوا معنا واللي مازال مستمر. ولو التنبيه ديالنا لهذه النقطة، واش هذا الشيء هو اللي متفق عليه مع جماعة مكناس؟ واش هذا هو الشكل اللي غادي يعني اللي وافقوا عليه المسؤولين عن المشروع، اللي كما كنعرفوا ان جماعة مكناس هي صاحبه هذا المشروع هذا؟ واش هذا الشيء كان déjà يعني معروف وضروري؟ كنعرفوا اي حاجة غادا دار كتكون يعني معروفة مسبقا ويتم الاتفاق عليها وكتحط مجموعة من النماذج ومجموعة من الاشكال عادة كتدخل لحيز التنفيذ. اظن هذا الشيء متفق عليه مسبقا، وهذا يعني ما عندنا علاش نتصدموا، هذا هو اللي كاين. لانه كنا كنتظروا احسن من هذا الشيء، كنا كنتظروا soit الزليج soit ال reef-sol soit يعني كنعرفوا كاين الحجر ديال بن سليمان، كاين مجموعة ديال الحويجات اللي كدار مثلا بحال هذاك ال pavé ولا ذاك الحجر المرخم اللي دار في السكاكين، مجموعة ديال الحمد لله بلادنا غنية بالموارد الطبيعية والثروات. كان ممكن يعني هذاك الشيء تعتمد ويدار ويعطي واحد الشكل احسن من هذا اللي اليوم يعني يثير غرابه الساكنه، وكنشوفوا ردود الافعال على مستوى مواقع التواصل الاجتماعي. فهذا هو الشكل ديال ال bordereau مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي، في انتظار انه ان شاء الله يداروا العمليات التشجير وتبدا عمليات ديال يعني التأسيس ديال الجنبات. عاد غادي ندخلوا الوسط، هنا غادي تكون مداره هنا في المدخل ديال المنصور وريزانا، غتكون كذلك مداره اللي غادا دار واللي اليوم خاص يعني حتى هي هاد المدارات هادو بيني وبينكم خصو يتعاود عليهم شي درس كبير هنا في مدينة مكناس، لانه الاغلبية ما كيعرفوش يتعاملوا معاها، غير كيشوف صافي راه هو لداخل، صافي خاصو هو يدخل هو يفرض على الناس انه يزيد. فهذه واحدة من الاشياء مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي. كما قلت هذا هو الشكل اليوم النهائي اللي تقريبا ما قبل النهائي، لانه باقي ما غندويش على النهائي حتى من بعد التسليم عاد نقولوا النهائي، لانه الان باقي ما كاينش النهائي. هذا هو الشكل اللي خدامين عليه دابا واللي راه الجنبات من هذه الجهة.